تخيل أن تدخل الجنة وتظن أنك ملكت النعيم كله، وفجأة ترفع رأسك للسماء فتجد قصورا تلمع وتضيء مثل النجوم البعيدة، فتكتشف أن هذه ليست نجوما، بل هي منازل أناس عاشوا معك في الدنيا، ولكنهم سبقوك بهمتهم، فأصبح الفرق بينك وبينهم كما بين الأرض والسماء. تعال اليوم نلغي هذه المسافة ونحجز مكانك في الأعلى، لنبدأ رحلتنا بأولى الجنان. جنة المأوى، هذه الجنة ذكرها الله تحديدا، ووصف مكانها في سورة النجم الآية 15، وأكد أنها هي المستقر في سورة النازعات الآية 41. لكن لمن أعدت هذه الجنة بالتحديد؟ إنها تعطى للذين اتقوا الله، ولكن بالحد الأدنى من الواجبات. هم أناس نجحوا في الابتعاد عن الكبائر، وحافظوا على الفرائض الأساسية مثل الصلاة والصيام، وكانوا مستقيمين في حياتهم، لكنهم لم يبلغوا المراتب العليا في العمل الصالح، ولم يكن لديهم اجتهاد كبير في النوافل. ولكي نقرب الصورة أكثر، خذ هذا المثال. تخيل رجلا أدى كل الواجبات ولم يكن عاصيا، لكنه لم يكن كثير التصدق ولا كثير القيام في الليل، ولم يكن من طلاب العلم. هو عبد أتى بالفرائض وسلم من المعاصي، فكانت المأوى جائزته. وكيف يبدو شكلها من الداخل؟ هي جنة خضراء وارفة الظلال، أشجارها مميزة بأنها دائمة الثمر لا تنقطع، فيها مساكن طيبة، لكنها ليست أفخم الجنان. بيوتها بنيت من اللؤلؤ الأبيض الصافي، وتجري بينها أنهار بسيطة من ماء عذب. أما لباس أهلها فهو من السندس، وهو نوع من الحرير الخفيف والناعم جدا على الجسد. والأجمل من الوصف المادي هو شعورها، إنها جنة الراحة بعد الخوف، وجنة الأمان بعد تعب الدنيا. هناك تنتهي المخاوف، ويقال لهم تلك الجملة الساحرة: ادخلوها بسلام آمنين. ننتقل الآن إلى مستوى أرق وأكثر صفاء، دار السلام. وسميت بهذا الاسم لسبب عظيم، فهي الدار الخالية تماما من كل ألم ومن كل شر ومن كل نقص. هي دار الطمأنينة الكاملة وراحة النفس المطلقة التي دعا الله عباده إليها. من هم ضيوف هذه الدار؟ إنهم الناس الذين عاشوا إيمانهم بصدق، لم يكتفوا بمظاهر الدين، بل كانوا مستقيمين في سلوكهم الحقيقي. تذكر أن الدال على الخير كفاعله. اشترك الآن في القناة وشارك الفيديو ليكون صدقة جارية لك وسببا في توبة غيرك. والآن استعدوا. ألسنتهم لم تكن تعرف الكذب أبدا، وقلوبهم كانت نظيفة تماما، لا تحمل حقدا ولا غشا ولا ضغينة لأحد. كانوا أهل صلاة، نعم، لكنهم كانوا أيضا أهل صدق وأمانة وسلام مع الناس. ومثالهم في دنيانا ذلك الشخص الذي عاش دينه بصدق، لم يكن مرائيا يمثل التدين أمام الناس، لم يظلم أحدا في حياته، ولم يجرح إنسانا بكلمة. عاش بقلب سليم فاستحق دار السلام. أما عن نعيمها وما فيها فشيء يبهر العقول. تخيل أنك تسكن في قصور مبنية من الذهب الأبيض، وهنا الرفاهية تصل لدرجة أنك لا تحتاج لطلب الطعام، فالأطعمة التي تشتهيها تأتيك وحدها دون عناء. ستتمشى في حدائق مزهرة، لكنها ليست كحدائق الدنيا، فهي خالية تماما من أي شوك. وأمامك تجري أنهار خاصة من اللبن الذي يتميز بأن طعمه لا يتغير ولا يفسد أبدا مهما طال الزمن. ما يميز هذه الدار حقا هو الأمان التام والسكينة العميقة، هدوء روحي لا يمكن وصفه بالكلمات. هذه هي دار السلام التي أعدت خصيصا لمن سلم قلبه لله وصدق في معاملته مع ربه وخلقه. ننتقل الآن في رحلة صعودنا إلى منزل يختلف عن كل ما سبق، منزل صنع خصيصا ليجبر كسر القلوب. إنها دار المقامة. هذه الدار هي دار الثبات والخلود الأبدي، ومعنى اسمها يخبرك عن حالها، فهي مكان لا مغادرة فيه ولا تحول ولا انتقال، بل هي استقرار تام لا تكدره حتى لحظة حزن عابرة. لكن من هم أبطال هذه الدار الذين شيدت لهم؟ إنهم الصابرون، أولئك الذين تحمل أثقال البلاء في الدنيا. هم الذين عاشوا تجربة المرض القاسية، أو ذاقوا مرارة الفقر، أو تعرضوا للأذى من الناس، ومع كل هذا الألم لم يتذمروا ولم يعترضوا يوما على قضاء الله وقدره. كان شعارهم عجيبا، كلما اشتد بهم الألم قالت ألسنتهم بصدق: الحمد لله. هؤلاء هم الترجمة الحقيقية لوصف النبي صلى الله عليه وسلم لحال المؤمن الذي أثار عجبه، لأنه إذا أصابته ضراء صبر فكان ذلك الصبر خيرا له. ولنضرب مثالا يقرب لك الصورة. تخيل مؤمنا فقيرا عاش حياته كلها على القليل والكفاف، وصبر على هذا الحال سنين طويلة، لم يشتكي للخلق، ولم يفسد دينه لطلب الرزق الحرام، ولم ينس ربه وسط معمعة الحاجة. هذا الصابر هو سيد دار المقامة. وكيف هو شكل هذه الدار من الداخل؟
إنها دار بلا نهاية، تتكون من غرف عالية شفافة ومضيئة، صفاؤها عجيب لدرجة أن ما بداخلها يرى من خارجها. أرضياتها ومجالسها مفروشة بفرش ناعمة ووثيرة من الاستبرق الفاخر. أما جوها فهو معجزة بحد ذاته، لا توجد فيها شمس حارقة تؤذي ولا برد قارس يؤلم، بل يغمرها نور خاص من عند الرب يملأ كل أركان المكان بضياء لطيف ومريح. والميزة الأعظم التي تميزها عن غيرها هي تلك المشاعر التي تجتاحك أول لحظة تضع فيها قدمك داخلها. ستشعر يقينا أن كل لحظة ألم عشتها في الدنيا، وكل دمعة نزلت من عينك في الخفاء، وكل صبر تجرعته مرارا لم يذهب هباء، بل تلاشى تماما، وأنت الآن في دار المقامة، حيث العوض الذي ينسيك كل شيء. نصل الآن إلى مستوى آخر تماما من الجزاء، جنات النعيم. هذه الجنة ليست مجرد مكافأة عادية، بل هي التي أعدها الله خصيصا لأصحاب الأعمال الصالحة الحقيقية. نحن هنا لا نتحدث عن مؤمنين بالكلام فقط، بل عن أناس عاشوا الإيمان واقعا ملموسا، تحولت عقيدتهم إلى أفعال وحركة دؤوبة في الحياة. من هم هؤلاء المحظوظون؟ إنهم الناس الذين فهموا سرا عظيما، وهو المواظبة. لم تكن عباداتهم طفرة مؤقتة ثم تنقطع، بل واظبوا على الأعمال الصالحة، من كثرة الصدقة وبر الوالدين والمحافظة على صيام النوافل والتحلي بحسن الخلق وكثرة الاستغفار. كان شعارهم في الحياة هو المبدأ النبوي العظيم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. ولكي نرى هذا النموذج بوضوح، خذ هذا المثال. تخيل امرأة كانت حياتها عبارة عن سلسلة متصلة من الخير، كانت لا تفوت صيام كل اثنين وخميس، وتفني وقتها في خدمة والديها، وتمد يد المساعدة للفقراء في سرية تامة، دون أن تمن عليهم أو تجرح مشاعرهم. هؤلاء هم أهل جنات النعيم. أما عن وصف هذه الجنة فهي اسم على مسمى، هي الدار النعيم الكامل الذي يجمع بين الراحة الحسية للجسد والمتعة الروحية للقلب، وهي متعة تفوق الوصف والخيال. في جنات النعيم الطعام ليس مجرد أكل لسد الجوع، بل هو متعة متجددة، فالطعام هناك يتجدد طعمه ولذته في كل لحظة، فلا تمل منه أبدا. وأمام ناظريك تجري أنهار ليست من ماء، بل من عسل مصفى نقي وصاف لم تكدره الشوائب. وليس هذا فحسب، بل يكتمل النعيم بصحبة حور عين خلقنا بأجمل هيئة وأبدع وصف. والرفاهية هناك تصل لدرجة أنك مخدم كالملوك، إذ يطوف عليهم خدم خاصون يحملون بأيديهم كؤوسا من ذهب، وكأن هؤلاء الخدم في جمالهم وانتشارهم لخدمتك لؤلؤ منثور الميزة التي تجعل هذه الجنة فريدة. أن أهلها لا يعرفون معنى الملل الذي يصيب أهل الدنيا، ولا يذوقون مرارة الفقد، ولا تمر عليهم لحظة ندم واحدة. لماذا؟ لأنهم باختصار في جنات النعيم، حيث كل شيء حولهم ينطق بالكمال والهناء. نصل الآن إلى محطة العظماء، حيث الصفاء المطلق والإخلاص الذي لا تشوبه شائبة، جنات عدن. هذه الجنة هي المكافأة العظمى التي أعدها الله لأهل الصفاء والإخلاص، وهي ليست منزلا عاديا، بل هي دار الإقامة التي تضم نخبة البشرية. من هم هؤلاء الصفوة الذين يسكنونها؟ في مقدمتهم الأنبياء والمرسلون، ومعهم الصديقون كأبي بكر الصديق رضي الله عنه، والشهداء الذين بذلوا أرواحهم. ولكن هناك ضيف مميز جدا في هذه الجنة، وهو كل من تاب توبة صادقة خالصة لوجه الله. نعم، التائبون لهم مكان هنا، تصديقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم الذي يفتح أبواب الأمل: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. ولنضرب مثالا حيا لهذا النوع من التائبين. تخيل شابا عاش فترة من حياته غارقا في المعاصي بعيدا عن الطريق، لكنه استيقظ فجأة وتاب توبة نصوحا لا رجعة فيها، وكرس كل ما تبقى من عمره في طاعة الله وعبادته بصدق. هذا الشاب هو مرشح قوي ليكون من أهل جنات عدن. ما معنى عدن؟ وكيف هي حياتهم هناك؟ كلمة عدن تعني الإقامة والخلود، فهي جنة الاستقرار الأبدي. بمجرد دخولها ينتهي مبدأ الانتقال أو الترحال. أنت هنا خالد في النعيم بلا نهاية، وبلا خوف من زوال هذه النعمة. أما عن معمارها وهندستها الفريدة، فهي تتكون من قصور فارهة بنيت من الدر والياقوت، أحجار كريمة بحجم القصور، وفي داخل هذه القصور يجلس أهلها على أسرة مرتفعة مصنوعة من الذهب الخالص، وعلى أرائك متقابلة. وهذا التقابل له دلالة نفسية عميقة، فلا يوجد أحد يدير ظهره لأحد، لأنه لا يوجد في صدورهم ذرة حقد ولا حسد ولا غيرة ولا حتى شعور بالتعب. قلوبهم صافية كصفاء قصورهم. وهناك مفاجأة كبرى في هذه الجنة تميزها عن غيرها، وهي
لم الشمل العائلي. فمن كرم الله في جنات عدن أنه يجمع الصالح بأهله، فيدخل معه من صلح من آبائه وأزواجه وذرياته، لتكتمل فرحة النعيم بفرحة اللقاء. والمشهد الختامي هنا مهيب جدا. تخيل أن الملائكة الكرام لا يتركونهم، بل يدخلون عليهم من كل باب من أبواب قصورهم، يلقون عليهم التحية الملكية الخالدة تكريما لصبرهم في الدنيا. سلام عليكم بما صبرتم، فنعم عقب الدار. والآن خذ نفسا عميقا واستعد، فقد وصلنا إلى الذروة، إلى أعلى نقطة في الوجود، وإلى أشرف مكان خلقه الله، الفردوس. هذه ليست مجرد جنة، بل هي قلب الجنان، وأعلاها منزلة، وأقربها مكانا من عرش الرحمة. وقد أوصانا النبي صلى الله عليه وسلم بطموح لا يعرف الحدود، فقال لنا ما معناه: إذا سألتم الله فلا تسألوه القليل، بل اسألوه الفردوس، فإنه وسط الجنة وأعلى الجنة، وفوقه مباشرة عرش الرحمن. ولكن من هم هؤلاء العمالقة الذين يستحقون السكن تحت عرش الرحمن؟ إنهم ندرة من البشر، لم يكتفوا بصفات أهل الجنان السابقة، بل جمعوا كل الخير وزادوا عليه. هم أصحاب الصلاة الخاشعة، قلوبهم كانت تتصل بالله بصدق لا يشوبه سرحان. هم أهل العبادة في الخفاء والجهاد في سبيل الله. كانت لهم صدقة خفية لا يعلم بها أحد حتى أقرب الناس إليهم، وكانوا أصحاب قيام ليل طويل حين ينام الناس، وألسنتهم لا تتوقف عن الذكر الدائم وتلاوة القرآن المستمرة. ولنضرب مثالا حيا لهذا الطراز الرفيع من البشر. تخيل مؤمنا عابدا زاهدا في الدنيا، مجاهدا لنفسه وهواه، قلبه معلق بالله فقط، لا يلتفت للناس ولا ينتظر المدح ولا يسعى للشهرة. باع حياته كلها لله، عاش مخلصا ومات مخلصا. هذا هو المرشح لمجاورة العرش. وكيف هي الحياة في الفردوس؟ وما الذي يميزها عن غيرها؟ الفردوس هي المنبع، هي المصدر الرئيسي الذي تتفجر منه أنهار الجنة الأربعة التي تغذي باقي الجنان: نهر الماء، ونهر اللبن، ونهر الخمر، ونهر العسل. مساكنها ليست كأي مساكن، إنها مساكن من نور، وفيها من العجائب والغرائب ما يعجز العقل البشري عن تصور. ففيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ولكن هل تعلم ما هو النعيم الأعظم والأفخم في الفردوس؟ إنه ليس الأكل ولا الشرب ولا القصور، بل هو رؤية الله بلا حجاب. نعم، أهل الفردوس ينعمون بالنظر إلى وجه ربهم الكريم، وهذه اللذة تنسيهم كل نعيم آخر. هي جنة خالية تماما من الحزن والغم والحر والموت، صفاء مطلق. ما يميز الفردوس باختصار أنها الجنة التي يتمناها كل مؤمن في دعائه، ولكن الحقيقة المرة أنها غالية جدا، لا يدخلها إلا من اتخذ قرارا شجاعا أن يبيع الدنيا ويشتري الآخرة. نصل الآن إلى النقطة التي تتوقف فيها المنافسة، إلى المقام الذي لا يتسع إلا لفرد واحد في الوجود كله: الوسيلة. هذه ليست جنة عامة يدخلها الناس، ولا هي طابق واسع يسكنه المجموع، بل هي منزلة فريدة من نوعها، ومقام واحد فقط، لا ينبغي ولا يحق إلا لعبد واحد من عباد الله جميعهم منذ بدء الخليقة إلى قيام الساعة. وقد وصف لنا النبي صلى الله عليه وسلم حقيقة هذه الدرجة بدقة، فأخبرنا أن الوسيلة هي أعلى درجة عند الله في الجنة على الإطلاق، وإنها محجوزة ومعدة سلفا لعبد واحد فقط. وقد صرح صلى الله عليه وسلم بتواضعه وأدبه الجم مع ربه، راجيا أن يكون هو ذلك العبد قائلا: وأرجو أن أكون أنا هو. إذن من هو صاحب هذا المقام بلا منازع؟ إنه سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا المكان لا يدخله غيره، ولا يشاركه فيه أحد، حتى ولو كان نبيا مرسلا أو ملكا مقربا. هي منطقة حصرية تماما، تكريما لشخصه الكريم. ولكن أين تقع الوسيلة بالتحديد في خريطة الجنة؟ إذا كانت الفردوس هي أعلى الجنان التي يسكنها البشر، فإن الوسيلة هي الدرجة التي تعلو الفردوس، هي القمة النهائية، وتقع مباشرة وبلا حواجز تحت عرش الرحمن. إنها أقرب نقطة مادية وروحية في الوجود إلى الله جل جلاله. لماذا خصصت له وحده دون سائر الأنبياء؟ إنها تكريم إلهي خاص واستثنائي، جزاء على نبوته العظيمة، وعلى صبره الأسطوري الذي لا يتحمله بشر، وعلى جهده المتواصل وتضحيته في تبليغ الرسالة وقيادته لهذه الأمة ورحمته بها. هو الذي حمل العبء الأثقل في الدنيا، فاستحق المقام الأرفع في الآخرة. وكيف هو شكلها من الداخل؟ هنا يقف العقل ويصمت اللسان، فالله أعلم بتفاصيلها الدقيقة وما فيها من نعيم خاص، إذ لم يصف لنا شكلها الكامل، لأنها ببساطة ليست لنا لنسكنها.
ولكن يكفينا من الوصف أن نعلم أنها سقف الكون، وأنها تلامس حدود العرش، وأن فيها منزلة القرب التي لا يصل إليها مخلوق سواه صلى الله عليه وسلم. فإذا سمعتم النداء فاسألوا الله أن يؤتيه الوسيلة، فإنها حقه، ودعاؤنا له بها سبب لشفاعته لنا. بعد أن تجولنا في الدرجات، دعنا الآن نوقف الزمن عند أهم لحظة في وجودك كله، اللحظة التي تفصل بين تاريخك القديم ومستقبلك الأبدي. تخيل المشهد: لقد انتهى الحساب، وعبرت الصراط، ووقفت الآن أمام أبواب الجنة الثمانية المفتوحة على مصراعيها. أنت لا تقف وحيدا، بل تقف وسط زمرة من المؤمنين، وجوههم تضيء كالقمر ليلة البدر من شدة النور والفرح. كيف هو الاستقبال؟ لن تدخل خلسة، ولن تبحث عن الباب بنفسك. هناك مراسم تشريفات ملكية بانتظارك. على الأبواب يقف خزنة الجنة، ملائكة كرام في غاية الجمال والهيبة، ولكن وجوههم متهللة بالبشر والسرور. بمجرد أن يروك يبتسمون لك ابتسامة تذهب عن قلبك فزع يوم القيامة كله، ويبادرونك بالتحية التي طالما حلمت بسماعها. لن تسمع عتابا، ولن تسأل عن ذنب، بل ستسمع كلمات الترحيب والثناء: سلام عليكم، طبتم، فادخلوها خالدين. يقولون لك: لقد طابت أعمالكم في الدنيا، فطاب لكم المقام اليوم. الخطوة الأولى في الداخل. تخيل اللحظة التي ترفع فيها قدمك اليمنى لتضعها داخل حدود الجنة. بمجرد أن تلمس قدمك أرض الجنة يحدث شيء عجيب في داخلك. ستشعر أن ثقل السنين قد سقط عن كتفيك فجأة. كل التعب، كل المرض، كل القلق، كل الخوف من المستقبل يتبخر في جزء من الثانية. ستأخذ أول نفس من هواء الجنة، هواء عليل، نقي، معطر برائحة الحياة الأبدية، يملأ صدرك بانشراح لم تشعر به منذ ولادتك. ماذا ترى فور الدخول؟ لن ترى صحراء ولا فراغا، بل ستجد ملائكة الرحمة يحيطون بك، كأنهم الخدم يستقبلون سيدهم العائد من سفر طويل، يصافحونك ويبشرونك ويهنئونك بالنجاة. وفي تلك اللحظة ستدرك الحقيقة المذهلة: لقد انتهى الامتحان، لقد نجوت حقا. من يرشدك؟ قد تخاف أن تتوه في هذا الملك العظيم، ولكن لا تقلق، فأنت تعرف طريقك إلى قصرك في الجنة أكثر مما تعرف طريقك إلى بيتك في الدنيا. إلهام من الله يدلك عليه، وإن لم تسر وحدك فهناك ملائكة مخصصون لمرافقتك، يسيرون معك ليوصلوك إلى مملكة الخاصة، ويفتحوا لك الأبواب لترى لأول مرة الجائزة التي خبأها الله لك. هذه اللحظة ليست مجرد دخول لمكان، هي لحظة الانتصار النهائي، حيث يغلق باب الشقاء خلف ظهرك وإلى الأبد. قبل أن تضع قدمك في الداخل ستتوقف مذهولا أمام المشهد الخارجي، مشهد الأبواب. الجنة ليست سورا مغلقا، بل لها 8 أبواب عملاقة مفتوحة على مصراعيها لاستقبال الوفود. ولكن لا تظن أنها أبواب عادية كأبواب قصور الدنيا. حجم الباب الواحد منها شيء يفوق الخيال، فالمسافة بين طرفي الباب الواحد ما بين المصراعين مسيرة 40 عاما للمسرع. تخيل عرض الباب، ورغم هذا الاتساع الهائل سيأتي يوم تزدحم فيه هذه الأبواب بالأجساد المتزاحمة للدخول في مشهد مهيب من الفرح والانتصار. ولكن السر المذهل ليس في حجمها، بل في أسمائها. هذه الأبواب لا تفتح عشوائيا، بل كل باب منها ينادي على نوع محدد من الناس، ينادي على الصفة التي غلبت عليك في الدنيا. باب الصلاة، إذا كنت ممن يحافظون على الصلاة وتخشع قلوبهم فيها ولا يتركون فرضا، ستسمع اسمك ينادى من باب الصلاة. باب الجهاد، وإذا كنت ممن جاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم وكلمتهم الحق، فستجد باب الجهاد مشرعا لك. باب الصدقة، أما إذا كنت صاحب يد خفية تتصدق سرا وعلانية وتطعم الطعام وتجبر الخواطر، فاستعد، لأن باب الصدقة ينتظر وصولك بفارغ الصبر. باب الريان، الباب الأكثر شهرة، وهذا الباب له قصة خاصة. إنه مخصص فقط للصائمين الذين تحملوا العطش في الدنيا لأجل الله. يناديهم هذا الباب ليرتووا. والعجيب في هذا الباب أنه بمجرد دخول آخر صائم يغلق فورا ولا يدخل منه أحد غيرهم، ومن دخل منه شرب شربة لا يظمأ بعدها أبدا. باب الأيمن، وهو باب النخبة، باب الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب، يتجاوزون كل المحطات ويدخلون فورا. وبقية الأبواب كباب الكاظمين الغيظ وباب التوبة. كل عمل صالح عظيم له باب. وهنا سؤال يطرح نفسه: هل يمكن لشخص واحد أن ينادى من الأبواب كلها؟ نعم، هناك صنف نادر من البشر كانوا في الدنيا جوكر في الخير، يصلون ويصومون ويتصدقون ويجاهدون. هؤلاء عندما يقفون هناك تحدث منافسة شريفة بين الأبواب، كل باب يناديهم: هلم إلي، تعال من عندي.
تخيل العزة، تخيل الفخر وأنت ترى أبواب الجنة تتنافس عليك. فيا ترى عندما تقف هناك غدا من أي باب نويت أن تدخل؟ حدد هدفك الآن، لأن الباب الذي تطرقه في الدنيا بعملك هو الذي سيفتح لك في الآخرة. بعد أن دخلت واستقبلك الملائكة، دعنا نتوقف لحظة لننظر إلى نفسك. انسى تماما الصورة التي كنت تراها في مرآة الدنيا. انسى الشيب الذي كان يزعجك، والتجاعيد التي رسمها الزمن على وجهك، والضعف الذي كان يتسلل لجسدك. أنت الآن في مرحلة إعادة الخلق. لقد تم استبدال جسدك الطيني الفاني بجسد نوراني أبدي، صمم خصيصا ليتحمل نعيم الخلود. أول مفاجأة هي العمر. في الجنة يتوقف الزمن البيولوجي تماما عند أجمل لحظة في عمر الإنسان، سن 33 عاما. لماذا هذا السن بالتحديد؟ لأنه ذروة الشباب وقمة القوة واكتمال النضج والعقل وأوج الجمال. الجميع هناك، الآباء، الأبناء، الأجداد، كلهم يعودون لهذا العمر الموحد. لن تكبر بعدها يوما واحدا، ولن تشيخ أبدا. أنت شاب إلى الأبد، بقلب ينبض بالحياة والشغف الذي لا ينطفئ. المفاجأة الثانية هي الهيئة والجمال. هل تذكر جمال سيدنا يوسف الذي قطعان النسوة أيديهن لما رأينا؟ أنت في الجنة ستكون على جمال يوسف، بشرة صافية نضرة، وجسم متناسق في غاية الكمال. وجهك يضيء كالقمر، وجسدك خال تماما من الشعر الزائد المزعج جرد، ووجهك خال من اللحية مرد، لتظهر نضارة الشباب الدائمة. وعيناك لن تحتاج إلى تجميل، فهي مكحلة ربانيا، واسعة جميلة ومحددة بسواد طبيعي يزيدها سحرا وجاذبية. المفاجأة الثالثة هي هيبتك وطولك. أنت لن تكون بحجمك البشري الصغير هذا، بل ستعود إلى الخالقة الأصلية الأولى، خالقة أبينا آدم. طولك في السماء 60 ذراعا، عملاق مهيب كشجرة نخيل شاهقة تناطح السحاب. هذا الحجم الضخم ليس للإخافة، بل لتتناسب مع ملكك العظيم ومع القصور الشاهقة التي ستسكنها. ستشعر أنك ملك حقيقي تمشي في مملكتك بخطوات واثقة وقوية. والأهم من الشكل الخارجي هو النظام الداخلي لجسدك. جسدك الجديد لا يعرف المرض ولا الصداع ولا التعب. بصرك حديد لا يضعف، وسمعك مرهف لا يقل، وقوتك الجسدية مضاعفة مئات المرات لتقوى على الاستمتاع بكل أنواع النعيم التي لا يتحملها جسد الدنيا الضعيف. أنت لست مجرد إنسان سعيد، أنت نسخة كمالية خالية من أي عيب، راض عن شكلك تماما، وتحب نفسك كما لم تحبها من قبل. والآن دعنا نخفض أبصارنا قليلا عن السماء والقصور لننظر إلى الأسفل، إلى ما تحت قدميك مباشرة. في الدنيا نحن نمشي على التراب والطين والرمل والغبار الذي يلوث الملابس والأقدام، لكن انسى هذا المشهد تماما، فأنت الآن تمشي على أرضية ملكية من نوع آخر مما تتكون أرض الجنة. التربة التي تطأها بقدميك هناك ليست ترابا بنيا، بل هي مسك خالص. نعم، الأرض نفسها عبارة عن مسك أبيض فواح. تخيل أنك تمشي فوق حقل لا نهائي من العطر المركز. في الدنيا إذا وقعت على الأرض تتسخ ملابسك، أما هناك فإذا تدحرجت على الأرض أو لمستها بيدك فإنك تقوم ورائحتك أطيب من ريح المسك. كل خطوة تخطوها تثير غبارا، لكنه ليس غبارا يخنق، بل هو عبير يملأ الجو سحرا وانتعاشا. وماذا عن الحجارة والحصى؟ عادة ما ننزعج من الحصى الصغير الذي يدخل في الأحذية أو يؤلم الأقدام، لكن حصى الجنة قصة مختلفة تماما. الحجارة الملقاة على جانبي الطريق والتي تداعب قدميك وأنت تمشي هي اللؤلؤ والياقوت. تخيل أن البحص الذي يرصف به الطريق هو جواهر ثمينة يتنافس أهل الدنيا على قيراط واحد منها. أنت هناك تركل الجواهر بقدمك وتلعب بها بيدك، فهي متناثرة في كل مكان كأنها زينة طبيعية للأرض. وماذا ينبت من هذه الأرض؟ العشب الذي يغطي حدائق الجنة ليس حشيشا عاديا، بل هو الزعفران. تخيل المزيج المذهل، أرضية بيضاء من المسك يتخللها عشب ناعم من الزعفران الملون، وحصباء من اللؤلؤ والياقوت تلمع وتتلالأ تحت النور الإلهي. وهنا نأتي للسر الأعظم، الرائحة. هل تعلم أن رائحة تربة الجنة وحدها يمكن شمها من مسافة هائلة؟ رائحتها تصل للمؤمن وهو لا يزال في مسيرة مئات السنين قبل أن يصل إليها. بمجرد أن يدخل هذا العطر إلى صدرك تشعر بنشوة وسعادة لا يمكن وصفها. إنه علاج عطري دائم. أنت لا تحتاج لرش العطور هناك، لأنك تعيش بداخل العطر وتمشي عليه وتتنفسه في كل لحظة. فأي رفاهية تلك التي تجعل من التراب أثمن من ذهب الدنيا؟ بعد أن استمتعت بالمشي على المسك، حان الوقت لترفع رأسك وتنظر إلى الأعلى لترى ما يظلك.
أنت الآن وسط بساتين وغابات لا حدود لها. لكن مهلا، هذه الأشجار ليست كأشجار الدنيا التي نعرفها بخشبها البني الخشن ولحائها اليابس. في الجنة قوانين النبات مختلفة تماما، فأنت تمشي في غابة سيقان أشجارها وجذوعها مصنوعة من الذهب الخالص وبعضها من الفضة. تخيل المشهد: غابة تلمع وتبرق، سيقان ذهبية تحمل فوقها أوراقا خضراء نضرة بحجم آذان الفيلا، وثمارا كقلال الهجر. منظر يأخذ بالأبصار من شدة الفخامة والجمال. وسط هذه الغابات هناك أسطورة حقيقية، شجرة اسمها طوبى. هذه ليست مجرد شجرة، بل هي عالم بحد ذاته. هل يمكنك تخيل حجمها؟ يقال في وصف ضخامتها أن الفارس المسرع الذي يركب أسرع خيول الدنيا لو انطلق بأقصى سرعته ليقطع مسافة الظل الذي تحت هذه الشجرة لظل يركض 100 عام كاملة لا يتوقف، ومع ذلك لن يصل لآخر ظلها. ظل ممتد مريح، لا شمس فيه تزعجك ولا حرارة تضايقك. ولكن ما وظيفة هذه الشجرة العجيبة؟ شجرة طوبى ليست للأكل أو للظل فحسب، بل هي مصنع أزياء أهل الجنة. نعم، ثيابك الفاخرة لا تنسج بالخيط والإبرة، ولا تشترى من الأسواق، بل تقطف من هذه الشجرة. تخيل أنك تقف أمامها فتتفتح أكمامها، براعمها، كما تتفتح الزهرة، لا ليخرج منها ثمر، بل لتخرج منها حلل وثياب جاهزة مفصلة على مقاسك تماما، وبألوان وتصاميم تخطف الأنفاس. أنت تختار ما يعجبك وتقطفه وتلبسه فورا. وللشجرة سحر آخر، سحر الصوت. هذه الأشجار ليست صامتة وليست مزعجة عند هبوب الريح. عندما تهب نسمات الجنة الرقيقة وتداعب أوراق هذه الأشجار، لا تسمع حفيفا عاديا، بل تسمع نغمات موسيقية ساحرة. تتحول الغابة كلها إلى أوركسترا تعزف أجمل الألحان التي تطرب الأذن وتملأ الروح سعادة واسترخاء. صوت ينسيك كل هموم الدنيا. والأروع من ذلك كله طاعة الشجرة لك. في الدنيا إذا أردت ثمرة تتعب وتتسلق وتضرب الغصن، أما هناك فالشجرة في خدمتك. إذا كنت مستلقيا على ظهرك واشتهيت ثمرة في أعلى غصن لا تحتاج للقيام، بمجرد أن تفكر فيها ينحني الغصن بنفسه ويهبط إليك برفق حتى يصبح أمام فمك، فتأكل الثمرة هنيئا مريئا، ثم يعود الغصن لمكانه. إنها طبيعة مسخرة بالكامل لراحتك ودلالك. بعد تلك الجولة بين الأشجار والقصور بالتأكيد سيتحرك في داخلك شعور بالعطش، ولكن العطش هناك ليس مؤلما، بل هو مقدمة لمتعة لم يذقها بشر من قبل. أنت الآن تقف أمام شبكة مذهلة من الأنهار، ولكن مهلا، توقف لتتأمل المعجزة الفيزيائية التي أمامك. في الدنيا الأنهار تحتاج إلى حفر وسدود وشواطئ لتحفظ الماء من التسرب، أما في الجنة فالأنهار تجري على وجه الأرض بلا حفر ولا أخاديد. الماء ينساب أمامك ككتلة زجاجية متحركة ممسوك بقدرة الله، فلا يفيض يمينا أو يسارا. منظر يجعلك تشعر بالذهول وأنت تمشي بمحاذاة النهر، تلامس سطحه بيدك دون أن تنحني لحفرة. ماذا يوجد في قائمة المشروبات؟ أنت أمام 4 أنهار رئيسية. نهر الماء الصافي، ماء الجنة أشد بياضا من اللبن، وأحلى مذاقا من العسل، وأبرد من الثلج، ورائحته أطيب من المسك. شربة واحدة منه تجعل جسدك يكتفي تماما، فلا تشعر بظمأ بعدها أبدا. نهر اللبن، الحليب، لبن لم يتغير طعمه أبدا، دائم الطزاجة، دسم، لذيذ، ينبع من الأرض مباشرة. نهر الخمر، لذة الشاربين، خمر لا تغتال العقل ولا تصيب الرأس بالصداع، بل هي قمة المتعة والنشوة بلا أي ضرر. نهر العسل المصفى، نهر من عسل صاف تماما، لونه ذهبي يلمع ومذاقه مركز وحلو. وكيف تشرب من هذه الأنهار؟ لن تشرب بيدك فقط، بل هناك طقم ضيافة ملكي بانتظارك. على ضفاف هذه الأنهار توجد أكواب وأباريق موضوعة وجاهزة، عددها كعدد نجوم السماء، كؤوس من الذهب والفضة والقوارير الشفافة التي ترى الشراب من خلالها. تخيل صوت تلاطم الكؤوس ولمعان الذهب مع بياض الفضة، وأنت تختار الكأس الذي يعجبك وتغرف من النهر الذي تشتهيه وتشرب بصحبة أحبابك في جلسة سمر لا تنتهي. بعد الشرب ستتحرك شهيتك للطعام، وهنا ندخل في عالم من الفانتازيا الحقيقية التي لا تخطر على قلب بشر. في الدنيا الطعام يحتاج إلى زراعة وحصاد وتسوق وطبخ وانتظار ثم غسيل للأواني. أما في الجنة المسافة بين الرغبة وتحقيقها هي صفر، بمجرد أن يخطر الشيء ببالك يكون أمامك. لنبدأ بقصة الطائر المشوي. تخيل أنك جالس متكئ على أريكتك وتنظر إلى السماء الصافية، فرأيت طائرا جميلا يحلق بجناحيه، فخطر في بالك فجأة:
يا ليتني آكل لحم هذا الطير، لن تحتاج لصيده ولن تنتظر طبخه. في اللحظة نفسها ينزل هذا الطائر من السماء ويقع في طبقك مشويا جاهزا ساخنا متبلا بألذ مما تتخيل، تأكل منه ما تشاء، اللحم الطري والجلد المقرمش، وتستمتع بكل قطمة. والمعجزة الحقيقية تحدث بعد أن تنتهي وتشبع، حيث يجمع الله عظام هذا الطائر وتكسى لحما وريشا ويعود حيا كما كان ويطير في السماء مرة أخرى أمام عينيك. مشهد يجمع بين اللذة والدهشة. وماذا عن الفاكهة والتحلية؟ أشجار الجنة ليست كأشجارنا العالية التي تحتاج إلى سلم لقطف ثمارها، ولا هي مليئة بالشوك المؤذي. أشجار الجنة ذكية ومسخرة لخدمتك، وثمارها الدانية. ومعنى دانية أنك تتحكم بها بوضعية جسدك. إن كنت واقفا كانت الثمار في متناول يدك، وإن كنت جالسا تدلت إليك، وإن كنت نائما ومستلقيا على ظهرك ولم ترغب في الحركة ينحني الغصن بنفسه ويهبط إليك حتى تضع الثمرة في فمك دون أن تحرك عضلة واحدة. والعجيب أنك كلما قطفت ثمرة نبتت مكانها واحدة أخرى فورا، فلا ينقص نعيم الجنة أبدا. هل هو نفس طعم فواكه الدنيا؟ قد ترى تفاحة أو رمانة وتشبهها بفاكهة الدنيا، لكن الحقيقة أن التشابه في الأسماء فقط. أما الطعم فشيء آخر تماما. حجم الثمرة الواحدة قد يكون كحجم الدلو الكبير، ولها ألوان لا نعرفها، ومذاقها يتغير مع كل قضمة لتزداد لذة. لا يوجد بذور تزعجك، ولا قشور مرة، ولا شوك. هي لب خالص للمتعة فقط. المعجزة الفسيولوجية: أين يذهب الطعام؟ في الدنيا مهما كان الطعام لذيذا نتوقف عن الأكل لسببين: الشبع المزعج، التخمة، والحاجة لدخول الخلاء. في الجنة تم إلغاء هذين العيبين تماما. أنت تأكل وتأكل لسنوات ولا تشبع شبعا مؤلما، ولا تمتلئ معدتك، ولا تحتاج لدخول الحمام أبدا. كيف؟ وأين يذهب هذا الطعام الهائل؟ بقدرة الله يتحول الطعام داخل جسدك إلى رشح، عرق خفيف يخرج من جلدك، وإلى جشاء، تجشؤ بسيط يخرج من فمك. والمفاجأة أن رائحة هذا العرق وهذا الجشاء ليست كريهة، بل هي أطيب من رائحة المسك. بمجرد أن تتجشأ هذه الرائحة العطرة يضمر بطنك فورا ويعود خفيفا كما كان، لتعود لك الشهية مرة أخرى وتبدأ جولة جديدة من الاستمتاع بالطعام. فهناك المتعة لا يقطعها شبع ولا يفسدها ألم. بعد أن امتلأت معدتك بألذ الطعام وارتويت من أنهار الجنة، حان الوقت لتقف أمام المرآة لترى هيئتك الجديدة. أنت هناك لست مجرد ساكن، أنت ملك متوج في مملكتك الخاصة، والملوك لا يلبسون إلا أفخر ما صنع. في الدنيا كانت ملابسنا تبلى وتتمزق وتتغير ألوانها بالغسيل وتخرج من الموضة، ونحمل هم تنظيفها وكيها. أما في الجنة فقد انتهى عهد الغسيل والبلاء للأبد. ثيابك هناك لا تبلى مهما طال الزمن، ولا تتسخ أبدا، لأن جسدك أصلا لا يفرز عرقا كريها ولا أوساخا. ستظل في قمة أناقتك ونظافتك إلى الأبد. دعنا نلمس القماش مما صنعت ثيابك. أنت موعود هناك بما حرمت منه في الدنيا، خاصة للرجال، موعود بالحرير، ولكنه ليس كحرير دودة القز الذي نعرفه، بل هو حرير الجنة الذي ينقسم إلى نوعين رئيسيين يزينان جسدك: السندس، وهو الحرير الرقيق الشفاف فائق النعومة الذي يلامس بشرتك مباشرة ليعطيك شعورا بالراحة والبرودة اللطيفة. الاستبرق، وهو الديباج السميك الفاخر الذي يطرز بخيوط الذهب ويلبس كطبقات خارجية ليعطيك الهيبة والفخامة الملكية. واللون الطاغي على هذه الثياب هو اللون الأخضر، لون الراحة للنفس ولون الحياة والنضارة. معجزة الطبقات، الشفافية والستر. هل تصدق أن المؤمن في الجنة يلبس 70 حلة، 70 طبقة من الثياب في آن واحد؟ قد تظن أنها ستكون ثقيلة وتخنق الحركة، لكن المفاجأة المذهلة أن هذه 70 طبقة من شدة صفائها ورقتها ونعومتها تكاد لا تشعر بوزنها، بل إنها شفافة ونقية لدرجة عجيبة، لدرجة أنه يرى بياض ساقك من خلف هذه 70 طبقة، في مشهد يجمع بين الستر والجمال الفائق الذي لا مثيل له. إكسسوارات الملوك، مجوهرات الرجال والنساء. الأناقة لا تكتمل إلا بالحلي، وهنا تكسر الجنة كل قواعد الدنيا. في الدنيا الذهب والحرير محرمان على الرجال، لكن هناك يتم تعويضك وبكرم حاتمي. ستنظر إلى معصمك فتجد أساور. نعم، أنت محلى بالأساور، ولكنها ليست نوعا واحدا. أنت تلبس تشكيلة فاخرة تمزج بين الذهب الخالص والفضة اللامعة واللؤلؤ المنظوم. تخيل لمعان الذهب مع بياض الفضة مع نكهاء اللؤلؤ في يدك وأنت تتكئ على أريكتك. منظر يشعرك بالعظمة والثراء. التاج تاج الوقار،
ولأنك ملك فلا بد من تاج. يوضع على رأسك تاج الوقار، تاج مرصع بالجواهر والياقوت. هل تعلم قيمة هذا التاج؟ ياقوته واحدة فقط من هذا التاج، حجر كريم واحد فيه خير من الدنيا وما فيها، خير من كل قصور الأرض وكل بنوكها وكل ثرواتها منذ خلق آدم إلى قيام الساعة. أدوات العناية الشخصية، حتى أدواتك اليومية من ذهب. الأمشاط التي تمشط بها شعرك مصنوعة من الذهب والفضة. والمجامر المباخر التي تفوح منها الروائح الطيبة وقودها الألوة. العود الفاخر. أنت تعيش في مستوى من الرفاهية يجعل أباطرة الدنيا وملوكها يبدون بجانبك فقراء جدا. دعنا نفتح الآن ملفا شائكا يؤرقنا جميعا في الدنيا، ملف صيانة الجسد. نحن في الدنيا نعيش في أجساد عالية التكلفة، تحتاج إلى تنظيف مستمر وتفريغ للفضلات وعلاج من الأمراض وراحة من التعب. الجسد البشري هنا عبارة عن مصنع للنفايات والروائح التي نحاول إخفاءها دائما، لكن في الجنة يحدث تغيير بيولوجي جذري يقلب كل موازين الطب. أنت هناك تمتلك جسدا ذاتي التنظيف، طاهرا ومطهرا من الداخل والخارج، لا يحتاج لأي صيانة. أولا، وداعا للحمام، اختفاء الفضلات. هل تخيلت حياة كاملة بلا حاجة لدخول الخلاء؟ في الجنة تم إلغاء المرحاض من قاموس الحياة، لا يوجد بول ولا غائط. قد تتساءل بعقلية الدنيا: أنا آكل أطنانا من اللحم والفاكهة وأشرب أنهارا، أين تذهب هذه الكميات؟ الجواب هو معجزة الأيض الجديدة. الطعام في بطنك لا يتحول إلى فضلات كريهة، بل بمجرد أن ينهي مهمته في إمتاعك يتحول بقدرة الله إلى شيئين لطيفين جدا: جشاء خفيف، مجرد نفس لطيف يخرج من فمك، رشح عرق يخرج من مسام جلدك. والمفاجأة أن هذا الجشاء وهذا العرق ليسا مقرفين، بل رائحتهما أطيب من المسك. بمجرد خروج هذا العرق العطري يضمر بطنك وترتاح أمعاؤك وتعود خفيفا رشيقا كما كنت، لتستعد للوجبة التالية. دورة لا نهائية من المتعة والنظافة. ثانيا، اختفاء الإفرازات المزعجة في الدنيا. ننزعج من البصاق والمخاط وشمع الأذن والروائح الصباحية للفم. في الجنة جسدك جاف ونظيف تماما من هذه السوائل، لا يوجد بصاق تفل ولا يوجد مخاط امتخاط. أنفك وحلقك نظيفان دائما، رائحة فمك دائما عطرة. حتى لو استيقظت من النوم لا تحتاج لغسيل أسنانك لإزالة الروائح الكريهة، بل لتزداد بياضا وجمالا فقط. ثالثا، طهارة النساء الخاصة، وهذا تكريم خاص للمرأة في الجنة، فهي هناك مطهرة تماما من الأذى الطبيعي الذي يصيب نساء الدنيا. لا حيض ولا نفاس ولا نزيف ولا آلام دورة شهرية ولا تقلبات هرمونية ولا كدر. هي طاهرة نقية جاهزة للعبادة والمتعة في كل لحظة وفي كل ساعة بلا توقف ولا انقطاع. رابعا، وداعا للصيدلية، نهاية الألم في ذلك العالم. لا توجد كلمة لا يوجد صداع، لا زكام، لا ألم مفاصل، لا حمى. الجسد هناك مصمم ليكون في قمة الصحة طوال الوقت. لن تشعر بالتخمة بعد الأكل، ولن تشعر بالإرهاق بعد المجهود، ولن تشعر بالنعاس الثقيل الذي يجبرك على النوم. حتى النوم هناك ليس ضرورة بيولوجية لإعادة شحن الطاقة، لأن طاقتك لا تنفد أصلا، بل هو نوم دلال. تنام فقط لتستمتع بالراحة، لا لتهرب من التعب. النتيجة النهائية: أنت تعيش في جسد خفيف كالريشة، قوي كالحديد، عطري كالمسك. جسد لا يخذلك أبدا ولا يحرجك أبدا ولا يعيقك عن الاستمتاع بلحظة واحدة من الخلود. بعد أن تجولت في قصورك الشاهقة قد تشعر برغبة في تغيير الأجواء، رغبة في خلوة خاصة أو نزهة في مكان أكثر هدوءا وخصوصية. في الدنيا عندما نريد التغيير نذهب للتخييم في خيام من قماش أو صوف ضيقة وبسيطة، لكن في الجنة مفهوم الخيمة يختلف جذريا. إنه معجزة هندسية لا يستوعبها عقل. المادة الخام جوهرة واحدة عملاقة. تخيل خيمة ليست مبنية من طوب ولا منسوجة من خيوط، بل هي لؤلؤة واحدة. نعم، لؤلؤة بيضاء ضخمة جدا، تم تفريغها من الداخل مجوفة لتصبح مسكنا. أنت لا تسكن داخل مبنى، بل تسكن في قلب جوهرة كريمة. تخيل صفاء جدرانها. ضوء الجنة ونور العرش ينفذ من خلال جدار اللؤلؤ بلا معان ساحر، يعطيك إضاءة طبيعية هادئة ومريحة للأعصاب. الأبعاد الشاهقة ناطحة سحاب لؤلؤية. كم حجم هذه اللؤلؤة؟ ارتفاعها في السماء 60 ميلا. أنت تقف أمام معلم أطول من الغلاف الجوي للأرض، وأعلى بمراحل من أي برج شيده البشر. هذا الطول الشاهق ليس مجرد ديكور، بل هو مساحة فعلية يمكنك الصعود فيها والاستمتاع بمناظر الجنة من ارتفاعات شاهقة
وأنت داخل لؤلؤتك الخاصة. الخصوصية الذكية زوايا لا تلتقي. أهم ميزة في هذه الخيمة هي الخصوصية المطلقة. مساحتها من الداخل شاسعة لدرجة مذهلة، حتى قيل في وصفها: في كل زاوية منها أهل للمؤمن لا يرون الآخرين. ما معنى هذا؟ معناه أنك تملك فيها عدة أجنحة متباعدة جدا. قد يكون لك في الزاوية الأولى زوجة، وفي الزاوية الثانية جلسة أخرى، وفي الثالثة والرابعة كذلك، والمسافة بين الزاوية والأخرى بعيدة جدا، لدرجة أن من في هذا الركن لا يسمع ولا يرى من في الركن الآخر. أنت تتنقل بين أهلك وأحبابك داخل هذه اللؤلؤة، وكل مجلس له خصوصيته التامة واستقلاليته الكاملة، فلا يشعر أحد بضيق ولا يحدث تداخل. لماذا الخيمة؟ هذه الخيام اللؤلؤية هي بمثابة المنتجعات الخاصة للمؤمن. هي مكان للانعزال الجميل، بعيداً عن صخب الأسواق وزيارات الناس في القصور العامة. هنا أنت في عالمك الزجاجي الخاص، محاط بجدران من اللؤلؤ الرطب البارد، تستمتع بلحظات صفاء مع أحبابك في تجربة سكنية تجمع بين الفخامة والهدوء الذي لا يعكر. في قصور الدنيا قد يكون لديك خدم، ولكنهم بشر يتعبون، ينامون، قد يتذمرون من كثرة الطلبات، وقد تتغير ملامحهم من الإرهاق. أما في الجنة فأنت ملك، والملك لا يخدم نفسه ولا يخدم بخدم عاديين. لذلك خصص الله لك حاشية خاصة، جيشا من الغلمان والولدان المخلوقين خصيصا لراحتك. هؤلاء ليسوا من أطفال الدنيا الذين ماتوا صغارا، فهؤلاء يكونون في كفالة إبراهيم عليه السلام، بل هم خلق جديد أنشأهم الله من نور ونعيم ليكونوا في خدمتك فقط. كيف يبدون؟ جمال الخدم. إذا نظرت إليهم وهم ينتشرون في قصرك لخدمتك، ستظن للوهلة الأولى أن شخصا قد نثر حفنة من الجواهر على الأرض. وصفهم الدقيق أنهم كاللؤلؤ المنثور. لماذا اللؤلؤ؟ لشدة بياضهم وصفاء وجوههم ونضارتهم. ولماذا منثور وليس مخبأ؟ لأن اللؤلؤ المخبأ يكون ساكنا في الصدفة، أما هؤلاء فهم في حركة دائمة ونشاط مستمر، يروحون ويجيئون في خدمتك بلا توقف، فكأنهم حبات لؤلؤ تتدحرج على بساط من نور. سر الخلود. الشباب الدائم اسمهم الولدان المخلدون، وهذا الاسم يحمل سرهم. هم لا يكبرون أبدا، يظلون في سن الصبا والشباب النضر إلى الأبد. لا تتغير ملامحهم ولا تظهر عليهم تجاعيد ولا يصيبهم الشيب، والأهم من ذلك أنهم لا ينامون ولا يملون. طاقتهم لا تنفد وابتسامتهم لا تغيب، جاهزون لتلبية طلبك في أي لحظة من ليل أو نهار بنفس النشاط والحماس. أناقتهم وزينتهم. لا تظن أنهم يرتدون ثياب خدمة عادية. هؤلاء الخدم يلبسون الحرير ويتحلون بالأساور والأقراط في آذانهم القرطة. هم في غاية الأناقة والجمال، لدرجة أنك إذا رأيتهم حسبتهم ملوكا من شدة النعيم الذي يظهر عليهم. فما بالك بك أنت سيدهم؟ طريقة الخدمة، التخاطر والسرعة. أنت لا تحتاج للصراخ أو المنادات بصوت عال. هؤلاء الخدم يفهمون ما تريد بمجرد الإشارة، بل وأحيانا قبل أن تطلب. يطوفون حولك بأكواب من ذهب وفضة وأباريق مملوءة بألذ الأشربة. عددهم هائل. يروى أن أدنى أهل الجنة منزلة يسعى حوله الآلاف من هؤلاء الولدان. كل واحد منهم له وظيفة محددة يقوم بها بإتقان تام. تخيل المشهد، أنت جالس كالسلطان وحولك آلاف من الوجوه المشرقة ينتظرون فقط إشارة من طرف عينك ليحضروا لك المستحيل. المشاعر المتبادلة. في الدنيا قد يخدمك شخص وهو كاره لك أو حاسد لمالك، أما هؤلاء فهم يحبون خدمتك ويجدون سعادتهم القصوى في رضاك. أنت بالنسبة لهم السيد المطاع، وهم بالنسبة لك المتعة والراحة. فسبحان من جعل الخدم بهذه الروعة، فكيف يكون حال المخدوم أنت؟ ننتقل الآن من نعيم المكان إلى نعيم الونس. فلا تكتمل السعادة إلا بوجود من يشاركك فيها. في الجنة لن تعيش وحيدا ولن تشكو من الفراغ العاطفي، بل ينتظرك هناك مستوى من الجمال والحب لم تره عين ولم يخطر على قلب عاشق. أولا، الحور العين خلق من نور. هناك نساء خلقهن الله خصيصا للجنة، لم يطأن الأرض ولم يمررن بمراحل الولادة والنمو. إنهن الحور العين. ولك أن تتخيل سبب التسمية لتعرف شكل الملامح. الحور هو شدة بياض العين مع شدة سواد العين. تباين لوني ساحر يجعل العين تبدو كاللؤلؤة المرسومة بدقة. العين أي واسعات الأعين، فالعيون الواسعة هي قمة الجمال. صفاء الجسد الزجاج النقي. وصف النبي صلى الله عليه وسلم جمال بشرتهن بوصف يعجز العقل عن تخيله. قال إن المؤمن ليرى مخ ساقها من وراء اللحم والعظم والثياب.
قد يبدو الوصف غريبا لأهل الدنيا، لكنه كناية عن الشفافية والصفاء المطلق. تخيلوا جوهرة أو ياقوتة حمراء صافية جدا، إذا مررت خيطا بداخلها رأيته. هكذا هي بشرة الحورية، صافية، ناعمة، رقيقة جدا، تشع نورا وبياضا. رائحتها، لو أن واحدة منهن فقط أطلت بوجه من السماء وابتسمت لأهل الأرض، لملأت ما بين المشرق والمغرب ريحا وعطرا، ولطمس نور وجهها نور الشمس كما تطمس الشمس ضوء النجوم. مهرجان الغناء، أصوات الحور. هؤلاء الحور لا يكتفين بالجمال الصامت، بل هن فنانات أيضا، يغنين لأزواجهن بأصوات عذبة لم تسمع الخلائق مثلها قط، أصوات تنسيك نغمات الدنيا كلها. ماذا يقلنا في غنائهن؟ كلمات كلها تفاؤل وخلود. نحن الخالدات فلا نموت أبدا، ونحن الناعمات فلا نبئس أبدا، ونحن الراضيات فلا نسخط أبدا. طوبى لمن كان لنا وكنا له. أنت تجلس وهن حولك يغنين لك، في جو من الرومانسية الأبدية. ثانيا، المفاجأة الكبرى، ملكة القصر الحقيقية. قد تظن الآن أن الحور العين هن الأجمل، ولكن انتظر، هناك من هي أجمل منهن بآلاف المرات. هناك من تخدمها الحور العين وتقف بين يديها كالأميرات والوصيفات. من هي هذه الملكة؟ إنها زوجتك من نساء الدنيا. نعم، المرأة المؤمنة التي صامت، وصلت، وصبرت على لأواء الدنيا، وتجلببت، وحفظت نفسها. يعيد الله خلقها من جديد بشكل يبهر الأبصار. لماذا هي أفضل من الحور؟ سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأوضح أن فضل نساء الدنيا على الحور العين كفضل الثوب الظاهر على البطانة، والسبب بصلاتهن وصيامهن وعبادتهن لله. الحور العين لم يتعبن، لم يصلين، لم يجاهدن أنفسهن. أما ابنة الدنيا فقد تعبت، فكان جزاؤها أن جعلها الله سيدة الملك. كيف سيكون حالها؟ تلك الزوجة التي ربما رأيتها تكبر في السن أو يغزو الشيب شعرها أو ينهكها المرض، ستراها هناك في سن الشباب الدائم 33 سنة، أجمل من الحور، أرق بشرة، وأعذب صوتا. والأهم من ذلك نزع الغيرة. في الدنيا كانت الغيرة تنغص الحياة، أما هناك فلا توجد غيرة ولا نكد ولا خصام ولا سوء تفاهم. هي تحبك حبا خالصا، وأنت تحبها حبا أبديا. تكتمل سعادتك برؤيتها، وتتذكران معا أيام الدنيا وكيف نجاكما الله برحمته. فيا له من لقاء يجمع بين جمال الخلقة الجديد وعمق العشرة القديم. بعد أن استقرت بك الحياة في قصورك وعشت الرفاهية الخاصة، قد يشتاق قلبك إلى الناس. هل تظن أن الجنة عزلة، أو أنك ستبقى محبوسا في ملكك؟ لا، هناك حياة اجتماعية صاخبة ورائعة تنتظرك. في الجنة يوجد يوم عظيم بمقدار اليوم الجمعة من أيام الدنيا، يسمى يوم المزيد. في هذا اليوم يأتيك مناد ويدعوك لحضور أكبر تجمع اجتماعي في الوجود. إنه سوق الجنة، سوق بلا نقود. ستذهب إلى هذا السوق، ولكنك لن تجد فيه بائعين ولا مشترين ولا صفقات تجارية ولا ضجيج مساومات. إنه سوق من نوع آخر، سوق تعرض فيه الصور والجمال. ماذا يعني هذا؟ يعني أنك تتمشى هناك، فإذا رأيت هيئة أو شكلا أو صورة أعجبتك وتمنيت أن تكون عليها، فإنك تتحول إليها فورا بقدرة الله. إنه مكان لتحديث المظهر، أبديت، وتجديد الشباب، حيث يمكنك تغيير هيئتك لتزداد جمالا فوق جمالك. مقاعد الشرف، ترتيب الجلوس. عندما تصل إلى ساحة التجمع ستجد مجلسا عظيما أعد للاستقبال، لكن المقاعد هناك ليست متساوية، بل تختلف حسب منزلتك وقربك من الله. فمن الناس من يجلس على منابر من نور، ومنهم من يجلس على منابر من لؤلؤ، ومنهم على منابر من ياقوت وزبرجد وذهب وفضة. وأدناهم منزلة وليس فيهم دنيء، يجلسون على كثبان المسك، تلال ناعمة من المسك الأبيض. والعجيب في هذا المجلس أن الجالس على المسك لا يرى أن أصحاب الكراسي الذهب أو النور أفضل منه حالا. الجميع راض، الجميع سعيد، والجميع يشعر أنه في المكان الأفضل. الحدث الرئيسي، ريح المسك. وفي ذروة هذا الاجتماع تحدث المفاجأة الأسبوعية. تهب ريح خاصة جدا تسمى الريح الشمالية. هذه الريح ليست عاصفة ولا مؤذية، بل هي ريح ناعمة ومحملة بالمفاجآت. تثير هذه الريح المسك الموجود على أرض الجنة، وتنشره برفق في وجوه الحاضرين وعلى ثيابهم. ماذا يحدث بعدها؟ بمجرد أن تلامسك هذه الريح يزداد وجهك جمالا، وتزداد ثيابك حسنا وإشراقا. تخيل أنك في كل أسبوع تعود أجمل مما كنت عليه في الأسبوع الماضي. عملية تجميل ربانية مستمرة لا تتوقف. اللقاءات العاطفية، دردشة الذكريات. في هذا السوق ستلتقي بمن تحب، سترى الأنبياء الذين طالما قرأت عنهم وتمنيت رؤيتهم، ستصافح الصحابة،
وستعانق أصدقاؤك القدامى الذين عبدت الله معهم في الدنيا. ستجلسون معا جلسة فضفضة وضحك، تتذكرون أيام الدنيا ومواقفها المضحكة والمبكية. ستقول لصاحبك: أتذكر يوم كذا وكذا حين كنا خائفين، أتذكر حين دعونا الله أن ينجينا، ها نحن قد نجونا. شعور بالأمان والانتصار وأنت محاط بأحبابك في أجواء احتفالية.